عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الشيخ محي الدين سكر، إمام مسجد جنين بمخيم شتيلة. طبعا بداية بنحب نهنيكم بحلول هذا الشهر المبارك الذي أتم الله سبحانه وتعالى علينا صيامه وقيامه، وانتهى بفضل الله سبحانه وتعالى وقد أدينا ما أوجبه الله سبحانه وتعالى علينا في هذا الشهر. نسأل الله سبحانه وتعالى القبول لنا ولكم، ونهنئكم أيضا بحلول عيد الفطر المبارك. وهذه فرحة لابد للإنسان أن يفرح بأن الله سبحانه وتعالى وفقه لأداء هذه الطاعة وهذه العبادة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون قد أديناها على أكمل وجه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه الطاعة وهذا الصيام من الأعمال التي تشهد لنا عند الله سبحانه وتعالى. أولا نصيحة للآباء والأمهات ونصيحة عامة لكل أهلنا وأحبابنا، أن هذا الشهر انتهى وكان مليء بالطاعات والخيرات والبركات، فلا بد استثمار هذه الطاعات طوال العام، أن يستمر شهر رمضان مع هذا الإنسان بنفس الزخم الذي كان هو عليه أثناء هذا الشهر، أن يكون عليه طوال العام. وأيضا نصيحة أخرى للآباء والأمهات، الانتباه على الأولاد من أمور كثيرة جدا، ومنها الاهتمام بالأولاد من ناحية مشاهداتهم على الهواتف النقالة. صراحة إذا كان الأب والأم يقومون بالتربية ساعة أو ساعتين بالنهار، فهناك أدوات وأشخاص يساعدوننا في التربية. فإذا انتبهنا للمحتوى وللمضمون الذي يشاهده أبناؤنا على الهواتف، نكون قد حمينا هذا الجيل من الانحراف. للأسف نحن الآن أصبحنا في عصر التفاهة وعصر الانحطاط. كثير من الناس يصبحوا بعداد المشهورين بفيديوهات تافهة وبكلمات مبتذلة، كلمات سيئة، فهذه الأمور تنعكس سلبا على أبناء هذا الجيل. نحن نحضر هذا الجيل لتحرير فلسطين، نحضر هذا الجيل لرفع شأن هذه الأمة، فكيف يحرر هذا الجيل فلسطين ويعيد الأمجاد ويعيد هذه الأمة إلى سابق عهدها إذا انحرف هذا الانحراف ونحى هذا النحو الخطير جدا على أبنائنا؟ فيجب الاهتمام بالأبناء ومراقبة ما يشاهدونه على الهواتف النقالة. ونبقى الآن مع الدعاء لنا ولكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى لإخواننا في فلسطين وتحديدا في المسجد الأقصى، نسأل الله سبحانه وتعالى لهم النصر والتمكين، وأن يكونوا كما عهدناهم دائما يرفعون رؤوسنا ويحررون لنا المسجد الأقصى. نحن وإياهم إن شاء الله نصلي في العام المقبل في المسجد الأقصى، وما ذلك على الله سبحانه وتعالى بعزيز. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم تقبل منا الصيام والقيام، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لنا ولهم، اللهم اغفر لشهدائنا الأبرار، اللهم تقبلهم إنك على ما تشاء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.